خاصو حتى يتشد، هذا يبان. بالنسبة لل rideau، ال rideau هنا les espaces ما عندناش باش. السلام عليكم سي عز الدين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، تحية للمتتبعين ديالنا وشكرا على الثقة ديالهم فينا. تكلفنا لهاد السيدة بالصالون، جينا فرشنا عليها الصالون اللي داير ضجه حاليا، هاد اللون beige taupe، وراه يكون متواجد السيمانة الجايه. دابا راه تقادر ليا، السيمانة الجاية ان شاء الله راه يكون موجود. بالنسبة لهنا راه درنا لها des barres، غادي طالع مع الخديه، les petits coussins راه نفس الشكل. بالنسبة لهنا هرسناها بهاد السيان صغير ديال ال brique. المخاد جينا هنا درنا ليها ورده طالعه مع ال départ ديالها، ها هي غدا صغير مع نفس ال matelassé. هذا جينا في الوسط درنا لها هاد المظلمة طالعه حتى هي مع الخديه ديالها. بالنسبة لل rideau راه جبنا ليه les embrasses، يبان لكم راه ما راكبش مزيان، خاصو حتى يتشد، هذا يبان. بالنسبة لل rideau، ال rideau هنا les espaces ما عندناش باش نركبوا ليه جوج les embrasses، هنا نديرهم ليه في الحيط فوق. ايوا هادشي اللي كاين. بالنسبة للفرماجات راه درنا ليهم هاد الشكل. ال départ هنا ديال ال matelas راه بحالو بحال خوه، mais خاصو شي حاجة راه مرحبا الف مرحبا. بالنسبة لهاد الثوب هذا راه فيه اربعة لوينات، فيه ال beige taupe، فيه ال blanc cassé، فيه ال vert eau وفيه ال bleu jean. الهاتف ديالنا راه 06 66 85 27 89، الارسال لجميع المدن وتخارج الوطن، كنديروا الارسال، وتحياتي للجميع.